وأشكره على عظيم عطائه، وأصلي وأسلم على رسوله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أصحاب الفضيلة العلماء والمشايخ والحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أكرمني الله عز وجل وتشرفت أن شاركتكم في هذا الحفل المبارك في هذا اليوم، وأتقدم بالشكر بعد شكر الله عز وجل لفضيلة الشيخ أصغر بن علي السلفي أمير جمعية أهل الحديث لعموم الهند على دعوتي للالتقاء بكم، وأشكر كذلك أعضاء هذه الجمعية على التنسيق والترتيب الغير مستغرب منه. أيها الأخوة الفضلاء، لا شك أن مثل هذه الاجتماعات الطيبة المباركة تجدد وتلعب دورا هاما في تنمية ومجالات الدعوة، وتنمي كذلك المهارات وتزود بالثقافة والمعلومات المطلوبة في تبليغ الدعوة إلى الله على حكمة وعلى بصيرة واضحة نقية تجمع بين العلم والعمل وفق منهج سلفي وسطي معتدل لا غلو ولا جفاء، فيه إبراز محاسن الإسلام من الرحمة والعدل والرفق واللين على أيدي مشايخ فضلاء. أيها الأخوة، أسأل الله عز وجل أن يديم علينا وعليكم الأمن والاستقرار، وأن يسددكم في أقوالكم وأفعالكم، وأن يجعلنا وإياكم مفاتيح للخير مغاليق للشر. وأكرر شكري وتقديري للشيخ أصغر على هذه الدعوة، وعلى جميع العاملين في هذه الجمعية، وعلى الحضور المبارك لهذا الحفل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.